يا البحر يدير مزية، قطعني في البابور، حياتي في الميزيرية، تلاقي مورا البحور. السلام عليكم خوتنا اينما كنتم، كالعادة حراقه بلا فيزا. Bon, spécialement un petit message الحراقه تاعنا اللي طولوا في اليونان ومساكن ما قدروش يخرجوا، وكاين اللي راهم جايين من تركيا. باش ما نطولش عليكم، تما خبر ما يعجبش، mais تقدر تريح في اليونان حتى تهتف شوية الدعوة، كش ما يبانوا اخبارات شابين. قالك البانيا راهم يدخلوا حبس كوارط قيس واحد 45 يوم، ولا سربيا كيف كيف، مونتينيغرو ما لا باليش. بصح باش تكونوا على بالكم الخبر راهو يلحق خاوتي، غير دعوة الخير وصحابي وحبابي البوسنيين اللي راهم دايرين فينا الخير الحمد لله. خاوتي شغل dernier message، على بالي بلي ما تزعفوش عليا برك، كاين اللي يسرق باش ياكل، ما عليناش يا خويا، يسرقوا ويشربوا خسروا على اللي راهم جايين. البوسنة كانت عندها 4 شهور، كان يدخلك للدار تاكل وتشرب، سرقوا له لولادو، طرونقلاو شيخ في الجامع، راك t'imagines. هادو عباد رايحين l'Europe. خاوتي انا نقول لكم يا لي عباد وطالعين تزبلوا l'Europe، اسرق باش تاكل، ما على باليش انايا. حتى الدولة عطاو لهم autorisation. احشموا يا عباد الله، هاكو جايين l'Europe، الله لا يوصلكم لهنايا. ça va comme ça باش تجي توسخ على خاوتك اللي راهم جايين من قبل هكذا. المهم تحيات الناس الرجال les hommes اللي على بالو كي تجي l'Europe ما يجيش يسرق، même يجي يسرق يسرق ياكل. ها تدخل هنا تسرق تاكل والله غير normal، تدخل لهيك تسرق تاكل والله غير normal. بصح باش تجي تفسدها على اخوك الزوالي ينافيكي ولا قدامنا، عيب عليك، الله لا يوصلك. وخاوتنا كامل راهم طالعين البحر، بالكم منه خاوتي. تحياتي قولة ريملي، سلام.